السلام عليكم. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال لا جيستيون دي ريسورس هيومان سيسيون جانفي 2018. غنديرو لا بارتي ديال ليتود دو كا، حيت ديجا شنا لا بارتي براتيك ديال لا جي بي او سي اللي كيكونوا فيها لي طابلو شناها في الكابالتيمو، ودرنا لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال 2017. هنايا في هاد ليكزامان غادي نحاولوا نشوفوا ليتود دو كا ونشوفوا كيفاش نجاوبوا، يعني كومون ريبوندر على هادوك لي كيسيون اللي كيكونوا ليي افيك ليتود دو كا. لا ميثود اني كندير واحد لا بروميير ليكتور، يعني كنقرا ليتود دو كا اون بروميير ليكتور. لا دوزيام مني كنعاود نقرا كنحاول نكلاسي لي زيفي، يعني كنحاول نكلاسي شنو طارف ليتود دو كا، شنو طارف لو تكست، البروبليماتيك اللي كاينه في لو تكست، ولكن هذاك الشيء كيكون اونشيني، يعني كنحاول ناخذ غير لي امبورطون، شي حاجه اللي كتهم لونتربريز وكنشيماتيزيها في البغويون ديالي. تما منين كنبدا نجاوب على لي ريبونس وكنقرا لي كيسيون. حنا غادي نشوفوا في هذا ليكزامان كيفاش نقدروا نجاوبوا على ليتود دو كا. غنقراو ليكزامان. L'entreprise CGC, filiale d'un important groupe industriel du secteur des équipements électroniques, est située dans l'une des zones d'activité de Casablanca. Il emploie environ 600 personnes, dont la moitié d'ingénieurs et de cadres. Le personnel non cadre est constitué essentiellement de techniciens supérieurs et d'employés qualifiés. La gestion des ressources humaines est différenciée selon les catégories cadres et non cadres. L'évolution professionnelle au cours des 3 premières années est largement conditionnée par le niveau du diplôme. La progression des rémunérations et des qualifications dépendra ensuite d'une procédure complexe de gestion tenant compte de l'âge, du niveau de formation, du poste tenu et du jugement de la hiérarchie. La direction générale a prévu un important investissement innovateur d'ici fin 2020, un changement qui aura une incidence sur la structure des emplois au sein de l'entreprise. Il doit donc réfléchir sur la manière de gérer ses effectifs d'ici fin 2020. Pour ne pas avoir un écart entre ceux qu'il aura comme effectifs et ceux dont elle aura besoin. Il souhaite également mettre en place un système d'appréciation des cadres communs à l'entreprise, afin que chacun soit rémunéré en fonction de sa performance et que ses possibilités d'évolution professionnelle puissent être offertes aux meilleurs d'entre eux. Question 1. À partir des prévisions des dirigeants et des différences données sur la structure des effectifs, détaillées dans les annexes, expliquées et formalisées dans un tableau, les différents éléments qui caractérisent sur 5 ans la dynamisme des mouvements et marchés internes de l'entreprise. 2 points. L'écart entre les besoins théoriques et l'effectif réel de l'entreprise d'ici le 31/12/2022. Elle est à 1 point. Et les mesures correctives qui s'imposent à l'entreprise pour corriger l'écart quantitatif relevé. 2 points. Donc la partie de la GPEC, elle est à 5 les points. Ou les annexes adna, le tableau numéro 1, le tableau numéro 2, le tableau numéro 3, au tableau numéro 4. دونك شفنا كيفاش كنحسبوهم في الكوريكسيون ديال لي كا و لي زيكزامان اللي درنا قبل. هنا غادي نشوفوا غير هاد لي كيسيون اللي كيكونوا لي افيك لو كا. لي كيسيون 2 selon les enjeux RH sous-jacents posés à la direction RH dans le texte, que lui conseillez-vous de faire, pour quelles raisons et sous quelles conditions? Question 3, présenter et expliquer les différentes étapes que doit suivre l'entreprise pour mettre en place un système d'appréciation de performance des cadres et des ingénieurs. Quelle liaison faites-vous entre l'évaluation des compétences et l'évaluation des performances expliquées? Expliquez comment
on peut lier les politiques de formation et les politiques de rémunération au système d'appréciation de performance mis en place. وكيف كتشوفوا بان كل كيسيون عليها 4 points 4 points 4 points. يعني راه لا ريداكسيون خصها تكون شويه يعني كيقول لك اكسبليكي، يعني خصني نديفلوبي لا ريبونس ديالي، يعني ماشي نعطي ريبونس في واحد 2 لين ولا 3 لين ونحبس. دونك لا ريبونس كتكون ديفلوبي، خصني نديفلوبي ونكسبليكي. غادي نحاولوا نشيماتيزيو لهاد ليتود دو كا. دونك عندك لونتربريز سي جي سي، هاد لونتربريز قالك عندها 600 ديال لي زومبلويي، قالك لا مواتي فيهم ce sont des ingénieurs et cadres. وقالك لا مواتي الاخرى هذيك 300 الاخرى ce sont des techniciens et employés qualifiés. employés qualifiés. قالك بأنه la gestion des ressources humaines est différenciée selon les catégories cadres et non cadres. Donc هاد la catégorie هادي راه cadre وهاد la catégorie non cadre. Donc entre هاد les deux catégories كاينه une différenciation. يعني la gestion des ressources humaines في هاد les deux catégories كاينه واحد la différence. قالك بأن هنايا l'évolution professionnelle وحتى لا progression ديال la rémunération كيعتمدوا على بزاف الحوايج اللي كتاخذهم en considération l'entreprise اللي هما l'âge, au niveau de diplôme ou jugement de la hiérarchie. يعني هاد l'évolution professionnelle وحتى la rémunération كيعتمدوا على بزاف. كيعتمد هنا يعني لاج، قالك هنايا لا فورماسيون، وهنايا قالك كاين بانه نيفو دو ديبلوم. دونك هادشي لي شيماتيزيت هو اللي كيهمني انا في التكست كامل، يعني في ليتود دو كا كامل. بالنسبه لهاد لا ديريكسيون جينيرال ا بريفي ان امبورطون، هنا كيهضروا لينا على لا جي بي او سي، كيهضروا لنا على لا بارتي لي ديال لا جي بي او سي ديال لي طابلو ديال الحساب، بان لونتربريز غيكون عندها واحد لو شونجمون، غيكون عندها واحد لانفيستيسمون، يعني خصها تشوف شحال من واحد غادي يكون عندها باش ما يكونش عندها ابري واحد ليكار في 2022 في 2020. وهنايا قالك il souhaite également mettre en place un système d'appréciation des cadres. يعني l'entreprise كتباغا دير واحد لو سيستيم دابريسياسيون باش كتابريسيي هادوك لي كادر كومان ا لونتربريز، وكل واحد ياخذ واحد لا ريمونيراسيون على حساب هذيك لا بيرفورمانس ديالو، على حساب الريزولتا اللي كيدير. وحتى ليفوليسيون بروفيسيونيل حتى لا بروموسيون اكسيتيرا يتعطاو يعني الميور فيهم. دونك لا كيسيون اللي كنشوفوا في لي زيكزامان كاملين واللي كتعاود هي لا كيسيون ديال selon les enjeux RH sous-jacents posés à la direction ressources humaines dans le texte. Que lui conseillez-vous de faire? Pour quelles raisons et sous quelles conditions? هنا يقولك selon les enjeux RH، يعني شنو هما هادوك القضايا وشنو هما هادوك لي بروبليماتيك، شنو هما هادوك التحديات اللي كاينين في لو تكست واللي مطروحين عند لونتربريز، اش كتنصحها دير وعلاش. يعني انت هذيك الكونساي اللي عطيتي ولا لا ريبونس اللي عطيتي ولا لا سوليسيون اللي عطيتي خصك تقول علاش. دونك هنايا في هاد لا كيسيون 2 توجور راه كنلقى لا ريبونس، يعني ماشي توجور مي بارفوا كنلقى لا ريبونس ديال لا كيسيون في لي كيسيون الاخرين، كيسيون 3 كيسيون 4
question 5 يعني بحال دابا هنا قال لك présenter et expliquer les différentes étapes que doit suivre l'entreprise pour mettre en place un système d'appréciation de performance يعني l'entreprise راه غدير واحد لو سيستيم دونك نتايا باش غتنصحها في لا كيسيون 2 غتنصحها باش دير واحد لو سيستيم دابريسياسيون باش تيفاليو بيه هذوك لي سالاريي ديال لونتربريز وكل واحد ياخذ واحد لا ريمونيراسيون اللي تكون ايكيتابل على حساب لا بيرفورمانس ديالو يعني توجور نحاول نكمل لي كيسيون 3 4 و 5 غالبا لا كيسيون 3 ولا لا كيسيون 4 راه كيكون فيها لا ريبونس على الكيسيون اللي قبل واللي هي الكيسيون ديال لي زونجو ار اش دابا غادي نحاولوا نديروا يعني لا ريبونس على هاد الكيسيون نيميرو 2 قالك سولون لي زونجو يعني ار اش غتحاول تبدا تعطيها لي زونجو غتقول ليها لونتربريز سي جي سي يعني انت كتعطي هاد لا ريداكسيون على حسب بالطريقه ديالك ما كتحاولش تعاود ليها داكشي اللي كاين في لو تكست كما هو سي جي سي امبلوا دو كاتيجوري différentes دو كاتيجوري ديفيرونت علاش حيت هنا قلنا كاينين لي كادر وكاينين لي نون كادر يعني هنايا كاين لي انجينيور وهنا كاين لي تكنيسيان امبلويي كاليفي يعني جوج ديال لي كاتيجوري مختلفين وكاينه واحد لا ديفيرونسياسيون اونتر لي دو من ناحيه ليفوليسيون بروفيسيونيل من ناحيه لا ريمونيراسيون يعني كاينه واحد لا جيستيون كومبلكس دونك هنايا كاتيجوري ديفيرونت غندير ليها بانه كاين لي كادر اي نون كادر هاد لي نون كادر نقدر نبين لها بانهم راه دي تكنيسيان اي امبلويي مزيان غتقول ليها بانه لا جيراش يعني لا جيستيون دو ressources humaines de cette entreprise est différenciée selon ces deux catégories يعني هادشي اللي كنكتب دابا راه كتجيبو غير من لو تكست ديالك غير هو بواحد لا مانيير واحده اخرى يعني كتحاول نتايا دير واحد الريزومي لكاع هادوك لي في اللي كاينين في لو تكست يعني كاع داكشي اللي مذكور في لو تكست كتحاول انت دير واحد الريزومي خفيف بلا مانيير ديالك ما كتحاولش تعاود هذاك الشيء كما هو دونك selon ces deux catégories وتعطي دونك هاد لا ديفيرونسياسيون pour résoudre cette différenciation pour résoudre cette différenciation entre les deux catégories de l'entreprise يعني entre pour résoudre ces différenciations entre les deux catégories l'entreprise doit mettre un système d'appréciation de performance un système basé يعني كنحاول نعطيها السوليوشن وكنحاول ليها مع هذاك الشيء اللي عارف مع لي كونيسونس اللي عارف منين قلت ان سيستيم دابريسياسيون دو بيرفورمانس هذه قايلينها ليا غنقول ليها بازي سور ان انتروتيان يعني انا ديجا عارف لو كور بان لو سيستيم دابريسياسيون دو بيرفورمانس كيكون بازي على واحد لونتروتيان انويل اللي كيدار في الاخر ديال العام دونك بازي سور un entretien dont l'objectif
est de montrer les points وكنعطي l'objectif واخا ما نطلبش مني مي كنحاول ليي هذيك لا سوليسيون اللي عطيت بهذاك الشيء اللي عارف بلي كونيسونس اللي عندي عارف لا جيستيون دو ريسورس هيومان باش كنحاول نبين باني راه فاهم اش كندير وراه فاهم اشنو كنكتب يعني راه ماشي غنقلت من لو تكست كنعطيها السوليوشن كنعطيها لو سيستيم كنعطيها لا ريبونس مي كنحاول توجور ليها مع شي حاجه اللي ديجا انا عارفها وشي حاجه اللي ديجا انا قاري عليها دون لوبجيكتيف اي دو مونتري لي بوين فور et faible. Les réalisations et les difficultés. Et donc, هنايا حيت حنا شلنا في لا بارتي ديال لو كور ديال l'évaluation بان système d'appréciation de performance هو واحد لو سيستيم اللي كيكون بازي على ان entretien annuel ولا semi annuel و l'objectif ديال هذا l'entretien هو انه كيمونطري لينا شنو هما لي بوين فور لي بوين فيبل ديال لو سالاري كيقول لنا شنو هما لي رياليزاسيون وشنو هما لي ديفيكولتي رونكونطري يعني شنو هما انجازات اللي دار هاد لو سالاري في هذيك بوندون هذيك لا بيريود ديال لو طرافاي ديالو و كيل سون لي ديفيكولتي رونكونطري يعني شنو هما الصعوبات اللي لقى هاد لو مسيو ولا هاد لو سالاري et les difficultés et donc chaque هنا غتقول et donc chaque catégorie كل وحده يعني chaque catégorie soit les cadres soit les non cadres reçoit une rémunération en fonction de sa performance et la promotion sera offerte au meilleur d'entre eux. هنا جاوبت على la question كاملة. L'entreprise CGC emploie deux catégories différentes, cadres et non-cadres. يعني هاد les non-cadres هما des techniciens et employés. La gestion des ressources humaines de cette entreprise est différenciée selon ces deux catégories. هادشي عطيتو ليها من لو تكست ديالها. Pour résoudre ces différenciations, يعني هذا الكونساي اللي غنعطي pour résoudre ces différenciations entre les deux catégories, l'entreprise doit mettre un système d'appréciation de performance basé sur un entretien dont l'objectif est de montrer les points forts et faibles. يعني الهدف ديال هاد l'entretien اللي غدير l'entreprise يبين ليها شنو هما les points forts et les points faibles ديال les salariés, les réalisations et les difficultés. شنو هما الانجازات شنو هما الصعوبات. Et donc chaque catégorie يعني منين غادي نشوف les résultats ديال هاد السيستم كل كاتيجوري غتاخد واحد la rémunération en fonction de sa performance. اللي خدمات مزيان غتاخد مزيان اللي ما خدماتش ما غتاخدش de sa performance et la promotion sera offerte au meilleur d'entre eux. يعني اللي كيستحق واحد ليفوليسيون بروفيسيونيل ولا واحد لا بروموسيون راه غادي ياخدها وغيكون هادشي ايكيطابل على حساب واحد لو سيستيم اللي غديرو لونتربريز باش ماشي ابري يجيو لي سالاري ويقول لك لا راه ما كايناش ليكيتي علاش هذا كياخد هاد الريمونيراسيون وهذا ما كياخدهاش. كندير واحد لو سيستيم بحال الكونترول وكنشوف فيه اشنو كاين هو اللي كيعطيني لي ريزولطا وعلى هادوك لي ريزولطا كناخد لا ديسيزيون. دونك هادي لا ريبونس على الكيسيون نيميرو 2 quels sont les enjeux. toujours منين يقول لك quels sont les enjeux كتحاول تعطي شويه هذيك لا بروبليماتيك اللي كاينه في ليتود دو كا ولا في لو تكست وكتحاول تربطها بلا ريبونس ولا الكونساي ديالك. وتوجور هاد الكونساي ولا هذا راه كيكون رامزين لك به في الكيسيون 3 ولا في الكيسيون 4 ولا حتى في لو تكست حيت حتى في لو تكست قال لك بانهم ils souhaitent également mettre en place un système d'appréciation de performance. مزيان ندوزو la question 3 قال لك présenter et expliquer les différentes étapes que doit suivre l'entreprise pour mettre en place un système d'appréciation de performance des cadres et des ingénieurs. هنا واحد الغومارك هنا عطاك قال لك عطيني لي زيتاب يعني هنا سولك على كيسيون دو كور هنا
ما سولكش كاع على ليتود دو كا، خرج هنا من ليتود دو كا وقال لك لو كور ديالك، عطيني لي زيتاب اللي كنديرو في لو سيستيم. منين تكون واحد الكاستيون دو كور، قبل ما نبدا نجاوب على هذيك الكاستيون نحاول نعطي اون ديفينيسيون، نحاول نديفيني هذيك لا براتيك. بحال دابا منين يسولني في لا كاستيون دو كور على الريكروتمون ولا لي زيتاب ديال الريكروتمون ولا لي زوبجيكتيف ديال الريكروتمون، نعطي انا قبل لا ديفينيسيون ديال الريكروتمون عاد باش نجاوب. منين يسولني كذلك على لا ريمونيراسيون، نعطي لا ديفينيسيون ديال لا ريمونيراسيون عاد باش نجاوب. وكذلك لي زوتر براتيك، يعني منين كتعطي لا ديفينيسيون عاد باش كتجاوب، كتبين للبروف بانك راه فاهم وبان لا ريداكسيون ديالك راها شيماتيزي اونشيني، يعني هذاك الشيء راه غادي ستركتوري، يعني راه ماشي غير كتجي وكتجاوب. دونك غادي نحاولوا نجاوبوا على هاد الكيستيون 3. هادي سي كيستيون دو كور، قال كيل سون لي زيتاب ديال السيستيم. كيستيون 3 هنا غادي تبدا غتقول لو سيستيم d'appréciation de performance est un système basé sur un entretien. Il sert à porter un jugement de valeur. يعني هاد لو سيستيم راه كيتبازا على واحد لونتروتيان، وهاد لونتروتيان راه كيعطينا واحد جوجمون دو فالور، يعني كيحكم على لو سالاري ولا كيحكم على هذاك لومبلويي في لونتربريز كي دايره الخدمه ديالو، كي دايره البيرفورمانس ديالو، كي داير لو travail ديالو. Et donc le système d'appréciation de performance est un système basé sur un entretien. Il sert à porter un jugement de valeur à une personne. مزيان. Pour mettre en place un système d'appréciation de performance, l'entreprise doit suivre 3 étapes. Il y a 3 étapes pour mettre le système. Doit suivre 3 étapes. La première, il y a la préparation. La préparation. La préparation. La préparation de l'entretien. كتحضر لي شنو حيت قال لك présenter et expliquer. خصك تشرح هاد لا préparation كتكون فيها le choix des critères d'évaluation، يعني كنختار شنو هما لي كريتير اللي غادي نيفاليو بهم. le choix des critères d'évaluation et prise de connaissance des compétences, prise de connaissance des compétences et des métiers et aussi la catégorie à évaluer. يعني في هاد لا بريباراسيون كنبدا نوجد لونتروتيان، كنختار شنو هما لي كريتير اللي غادي نيفاليو بهم، وخصني نعرف شنو هما لي كومبيتونس ديال لي سالاري وشنو هي الميتي ديال كل سالاري وشكون هما الناس اللي غادي ندير لهم ليفالواسيون، يعني شكون هما لي كاتيجوري، واش لي كادر، واش لي انجينيور، واش لي تكنيسيان، واش هذا. دونك هذه هي لا بريباراسيون. لا دوزيام ايتاب هو لو رونكونتر.
le rencontre. هاد le rencontre خاصك تشوف les évaluateurs الناس اللي غادي évaluer اللي غيديروا l'évaluation donc le choix des évaluateurs pour s'assurer يعني ملي كتختار les évaluateurs يكونوا مزيانين كتأمن بأن s'assurer que le processus يعني هاد le système soit équitable pour tous les salariés. Pour tous les salariés. يعني كلشي غادي يدوز من عند ميم ايفالواتور كلشي غيدوز من ميم لي زيتاب يعني كلشي غادي يعني غيكون البروسيسو ايكيتابل ماشي واحد غيدوز لهذا واحد كلشي غيدوز من نفس لي زيتاب اللي غيدوزو منهم لي سالاري دونك لا بريباراسيون لو رونكونتر اي لا ديرنيير ايتاب هي لا ميز en œuvre et le suivi du processus يعني كنديروا لا ميزون اوفر كنطبقوا هذا السيستم يعني كيبدا خدام وكنتبعوه كنديروا السويفي لهذا البروسيس هادو هما لي 3 زيتاب وكما قلت لكم لا ريداكسيون ديال لا كيسيون كتكون بلا ديفينيسيون هاد باش كنذكر لي زيتاب منين كتعطيها بحال هكا كتبين بانك راه فاهم وحتى لا نوت اللي كتكون على لا كيسيون ولا لي بوين راه كيعطيوك شحال خصك تكتب مادام هنا عاطياك 4 بوين راه ما يمكنش دير غير سطر واحد ولا جوج خاص تكون ريداكسيون enchaînée et schématisée donc la définition du système l'objectif ديالو et les étapes la préparation le rencontre et la mise en œuvre بالنسبه لهاد لا كيسيون نحاولوا نعقلوا عليها علاش حيت كتعاود في لي زيكزامان بزاف كيجي كيقول لك quelles sont les étapes donc كتكتب لي بحال هكا غنشوفوا لا كيسيون 4 La question 4, quelle liaison faites-vous entre l'évaluation des compétences et l'évaluation des performances? Expliquez. يعني l'évaluation de compétences ou l'évaluation de performance. كذلك هنايا اش خصني ندير؟ خصني نعرف شنو هي l'évaluation ونقول شنو هي l'évaluation de compétences ou l'évaluation de performance. Donc question 4 قال لك هنايا l'évaluation de compétences et l'évaluation de performance donc هنايا اش غادي نقول غادي خصني نعرف شنو هي l'évaluation donc l'évaluation consiste هادشي كله شفناه في لو كور l'évaluation consiste à porter un jugement ou une appréciation يعني كان appréciation à une personne point on distingue يعني عندنا جوج on distingue l'évaluation de compétences et l'évaluation de performance. مزيان قلت لي شنو اللي عندك on distingue l'évaluation de compétences et l'évaluation de performance هذه هي لا ستركتور كيفاش غادي نبدا نكتب لي كيسيون دونك غادي نجي دابا l'évaluation expliquer l'évaluation de compétences خصني نشرح كل حاجه علاش l'évaluation de compétences consiste à recenser حيت قبل ما نكتب شنو هي l'évaluation de compétences شنو هي l'évaluation de performance راه كاين فرق ما بين الكومبيتونس وما بين البيرفورمانس الكومبيتونس هو لونسومبل دي savoir faire savoir être يعني لي كونيسونس ديالك انت البيرفورمانس هو الاداء يعني شنو هما لي ريزولطا يعني الكومبيتونس لونتربريز كدير ليفاليواسيون دو كومبيتونس في الريكروتمون خصها كتيفالوي لي كومبيتونس ديالك انت باش كتشوف واش عندك دي كونيسونس واش عارف اشنو كتعرف دير دونك هادو دي كومبيتونس savoir faire savoir être
l'évaluation de performance ما كتكون تا كتخدم معنا في لونتربريز وكترياليزي لو طرافاي. علاش؟ حيت كاين ايفالوي لا بيرفورمانس ديالك، ولا بيرفورمانس فين كتبان في لو طرافاي، يعني كان ايفالوي لي ريزولطا ديال الخدمه ديالك. هذه هي لا ديفيرونس entre compétence et performance. Donc l'évaluation de compétence consiste à recenser et évaluer les savoirs faire et savoir être détenu, يعني اللي عند détenu par le salarié. وغادي نقول قبل ما نقول l'évaluation de performance نقول بان هاد l'évaluation de compétence كتكون هاد l'évaluation elle est présentée، يعني كتكون elle est présentée dès le recrutement. يعني هادي كتكون في الريكروتمون، كان évaluer في الريكروتمون les compétences ديال les salariés. L'évaluation de compétences consiste à recenser et évaluer le savoir-faire, savoir-être détenu par le salarié et les présenter dès le recrutement. D'abord, l'évaluation de performance. L'évaluation de performance consiste à évaluer les résultats du salarié, c'est-à-dire le produit de ses activités. يعني المنتوج ديال هذوك les activités ولا les fonctions اللي كيدير. يعني هذاك الشيء اللي كيخدم لو salarié كان évaluer. هذه هي l'évaluation de performance consiste à évaluer les résultats du salarié, c'est-à-dire le produit de ses activités. نعقل على هاد لي définition ديال compétence وديال performance حيت عاوتاني نقدر نلقاهم في d'autres examens. واحد لا غومارك واحده اخرى بانه هذه واحد العامين ولا 3 سنين و لي زيكزامان كيتعاود فيهم سيستيم دابريسياسيون. يعني فين ما كتجي لشي كيسيون نتوما غادي تلاحظوها في ليكزامان ديال 2019 سوا نورمال سوا غاتراباج و تي ديال 2018 كيتعاود نفس لي كيسيون، كيقول لك شنو هو السيستيم وشنو هما لي زيتاب. دونك انت كتحاول تعطي هاد لي ريبونس بهاد لونشينمون، كتعطي الديفينيسيون هي الاولى عاد باش كتبدا تجاوب، وبهاد لا ميثود غادي تكون لا فاليداسيون ان شاء الله. اي دونك هاد ليفاليواسيون دو بيرفورمانس خصني نقول بانه il n'intervient يعني ما كتدخل il n'intervient qu'après une période، يعني واحد المدة qu'après une période généralement une année. يعني كاينه واحد لا بيريود ديال واحد العام كيضربوا معايا لو سالاري عاد باش كندير ليه سيستيم دابريسياسيون دو بيرفورمانس وكان ايفالوي البيرفورمانس ديالو. هذاك الشيء علاش قلنا الي بازي سور ان انتروتيان انويل، حيت هذاك لونتروتيان كيكون حتى الاخر ديال العام كيتسمى انويل. دونك كابري اون بيريود جينيرالمون اون اني باسي، يعني دوزا باسي بار le salarié dans l'entreprise, le salarié passé par le salarié dans l'entreprise. مزيان، هذه هي لا ريبونس على الكيستيون 4. عطيت التعريف ديال ليفالواسيون وقلت ليفالواسيون دو كومبيتونس ليفالواسيون دو بيرفورمانس. بالنسبه للكيستيون 5 قال لك هنايا expliquer comment on peut lier les politiques de formation et de rémunération au système d'appréciation des performances mises en place. هنا قال كيفاش يمكن لينا نربطوا هاد لي دو بوليتيك مع السيستيم. سهله، منين كدير سيستيم دابريسياسيون دو بيرفورمانس لو سالاري، هذاك لو سيستيم كيبين لك هاد لو سالاري واش كيخدم مزيان ولا ما كيخدمش. الا كان كيخدم مزيان راه غادي نعطيه اوغمونطاسيون في الصالير ونعطيه ريمونيراسيون مزيانه. الا لقيتو ما خدامش مزيان والسيستيم عطاني دي ريزولطا نيجاتيف غادي ندير ليه فورماسيون
باش يديفلوبي لي كومبيتونس ديالو. هذه هي لا ريبونس، غير خصني كيفاش نكتبها وكيفاش نونشينيها. دونك هنا دونك كيستيون 5 اش غادي ندير لا ميز، يعني قالك هنايا كومون اون بو لي هاد لي دو بوليتيك. دونك غنقول لا ميز en place d'un système d'appréciation des performances constitue un préalable كيشكل un préalable يعني خصو يدار قبل un préalable à de nombreux aspects، يعني بزاف ديال لي زاسبي. شكون هما؟ notamment la rémunération. Alors, la mise en place d'un système d'appréciation des performances constitue un préalable à de nombreux aspects, notamment la rémunération et la formation. C'est-à-dire, ونبدا نشرح كيفاش. C'est-à-dire, lorsque les degrés, حيت le système كيعطيني des degrés, les degrés d'évaluation، يعني واش هاد السيد مزيان ما مزيانش لا، يعني lorsque les degrés d'évaluation ou les résultats بحال ou les résultats du système sont positifs، يعني إذا كانوا les résultats مزيانين إيجابيين sont positifs، l'entreprise اش خصها دير؟ تعطي des augmentations des salaires، peut accorder des augmentations des salaires. وإلا ما عطانيش سيستيم دي ريزولطا بوزيتيف، يعني دي ريزولطا نيجاتيف، غندير لهم دي فورماسيون، يعني باقي عندهم واحد المونك des augmentations des salaires. Et si le système et si les résultats du système sont négatifs, l'entreprise peut procéder à une formation. يعني إلا كانوا هاد les résultats négatifs، يعني les degrés d'évaluation يعني insuffisant ولا passable ولا، حيت السيستم كيعطي دي degrés، كيعطي insuffisant، كيعطي passable، كيعطي bien، كيعطي très bien، كيعطي excellent، بحال كينوطي. إلا كانوا insuffisant ولا كان passable راه غندوزو فورماسيون، كان bien très bien ولا excellent راه غادي ياخد des augmentations des salaires ويقدر يطلع حتى promotion. Donc sont négatifs، l'entreprise peut procéder à une formation pour développer les compétences des salariés. هذه هي لا ريبونس ديال هاد الكيستيون، لا ريبونس ديال الكيستيون numéro 5. La mise en place d'un système d'appréciation des performances constitue un préalable à de nombreux aspects, notamment la rémunération et la formation. C'est-à-dire, lorsque les degrés d'évaluation et les résultats du système sont positifs, l'entreprise peut accorder des augmentations des salaires. هنا des
augmentations des salaires. Et si les résultats du système sont négatifs, l'entreprise peut procéder à une formation pour développer les compétences du salarié. Et maintenant, les questions les kainin, question 2, question 3, question 4, question 5. Les questions l'oulina khassin غير la GPEC, tableau numéro 1, tableau numéro 2, donc ساهلين ولينا كنعرفوا كيفاش نحسبوهم. خاص غير l'étude de cas. يعني l'examen راه ساهل. كندير définition وعاد باش كنبدا نجاوب على اي حاجه ديفينيسيون على اي براتيك في لا جيستيون دو ريسورس هيومان. عاد باش كنجاوب علاش باش حتى الا ما عرفتش نجاوب على لا كيسيون ولا غلط ولا خرجت على السوجي كتاخذ واحد لا نوت ولا واحد يعني بوين ولا بوين ادمي علاش على هذيك الديفينيسيون اللي درتي. البروف كتعرفك بانك راه فاهم غير ما عرفتيش كيفاش دير لا ستركتور ديال الريداكسيون. مزيان هادو هما لي كيسيون. هادي هي لا ميثود كيفاش نجاوب على ليتود دو كا. راه اغلبيه ديال لي كيسيون كيكونوا كيسيون دو كور. هذا ليكزامان ديال 2018. اون سكي كونسيرن ليكزامان ديال 2019 حيت ما عنديش دابا بابي غنهضر غا اورالمون. ليكزامان ديال 2019 كان لو تكست وكانوا جوج ديال لي ميسيون. ميسيون 1 قال لك غيديرها هذاك الريسبونسابل لي ديريكتور خاصه بلو سيستيم دابريسياسيون دو بيرفورمانس، والميسيون الثانيه خاصه بلا جيستيون بريفيزيونيل دي امبلوي دو كومبيتونس. الميسيون الاولى قال لك سولك quels sont les objectifs ديال لو سيستيم دابريسياسيون دو بيرفورمانس. هادو يلا شنا لي زوبجيكتيف. اول حاجه غتبدا ليه بالتعريف بلا ديفينيسيون ديال سيستيم دابريسياسيون دو بيرفورمانس، وعاد باش تقول لي لي زوبجيكتيف et de montrer les points forts et les points faibles du salarié, montrer quelles sont les réalisations et quelles sont les difficultés rencontrées dans l'année écoulée يعني في هاد العام اللي داز، و fixer les objectifs de l'année à venir يعني نفيكسي اهداف وحدين اخرين ديال الاعوام الجايه ان شاء الله. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف. لا كيسيون الثانيه قال لك شنو هما لي زيتاب بور ميتر ان بلاص ان سيستيم دابريسياسيون ولا ان سيستيم ديفالواسيون. لي زيتاب شناهم كتعرف شنو هو السيستيم وتعطي لي زيتاب بانهم هما لا بريباراسيون لو رونكونتر لا ميز اون اوفر. لا كيسيون الثالثه قال لك كيل سون لي ميثود. سولك قال لك كيل سون لي ميثود ديال ليفالواسيون. لي ميثود ديال ليفالواسيون كنا ديجا شناهم في لو كور. كاين l'entretien individuel, c'est un entretien face à face entre le salarié et son supérieur hiérarchique. يعني كيكون واحد l'entretien فيها le salarié فيه supérieur. كاين l'entretien collectif. هاد l'entretien collectif كيكون un entretien de groupe يعني كتكون ليفالواسيون مع واحد الجروب ديال لي سالاري. كاين لوتو ايفالواسيون. لوتو ايفالواسيون بان لو سالاري كي ايفالوي راسو يعني لوتو ايفالواسيون هي كياخذ واحد الكيسيونير وكيعمرها. وكاينه لا ميثود ديال 360 دوغري 360 درجه. هاد لا ميثود ديال 360 دوغري هي واحد لا ميثود لي لو سالاري كيبدا بلوتو ايفالواسيون puis par ses collaborateurs et enfin par son supérieur hiérarchique.